أنا عملت معاكم طرق كتيرة جدا جدا لحفظ الملوخية، وبقدر الإمكان إزاي نحفظها تكون شبه الطازة. عملت معاكم الورقية إزاي تحفظيها، وعملت معاكم اللي هي إيه بالمية الساقعة. يعني طرق كتيرة جدا، وكل حاجة موجودة عندكم على القناة. بس بيجي علينا وقت كلنا نفسنا ناكل الملوخية الطازة. يعني إيه، تيجي من السوق نخرطها على الحلة، بس مشكلتنا خرط الملوخية. طب إيه رأيكم بقى هنعمل طريقة جديدة لخرط الملوخية؟ مش هتاخد معاكي دقايق، وهتخرطي احلى شويه ملوخيه كده بطريقه سهله وبسيطه جدا جدا، من غير يا ست ما تعمل لك زيطه ولا اي حاجه. وديكم شايفين شكل الملوخيه يفتح النفس. فاحنا دايما نقول ايه، اهم من الشغل تنظيم الشغل. يلا نسمي بالله ونصلي على الرسول، ونعمل احلى شويه ملوخيه فريش بطريقه سهله وبسيطه جدا جدا. اللهم صل وبارك وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. دي الملوخيه يا ست كانت لسه جاياني من السوق بالكيس بتاعها. الملوخيه الحلوه اللي تلقي اخر العود بتاعها كده اللون الاحمر الخفيف، دي يقول عليها ايه، ملوخيه البحر او ملوخيه القصب، بتبقى بالشكل ده. فالمهم ايه، اديكم شايفين انا بوريكم العود اخره بيبقى لونه محمر شويه. المهم ايه، الملوخيه زي ما هي كده انا بعدلها عشان اوريكم شكل العيدان بالظبط. الملوخيه زي ما هي كده هجيب السكينه ونقص العيدان دي كلها ملهاش لازمه، عشان تبقى ايه القرطه فسهله علينا. اديني كده ايه حشنا العيدان الزياده دي، ونجيب الكيس اللي جبنا فيه الملوخيه حط فيه العيدان يا ستي، عشان ما يعمل لك الزيطه ولا اي حاجه. وما تقفليش الكيس، خليه بقى عشان تاخدي بقيه ايه الكركبه بتاعت الملوخيه. دلوقتي العيدان بقيت قصيره معانا زي ما انتم شايفين. ويا ريت لما نجيب ملوخيه ما نجيبش الملوخيه اللي مليانه ميه، لا، هات الملوخيه اللي تكون ناشفه ما يكونش فيها ميه. تمام كده. خلاص انا هعمل ايه دلوقتي، هقعد اقرطف الملوخيه بتاعتي. احنا قصينا العيدان عشان ما يبقاش العود طويل معاكي، وفي نفس الوقت العيدان بيبقى فيها طينه. انا بحوش الورقه بس، ما بحش العود اللي فيه الورقه، لان اساسا الملوخيه فيها ماده لزجه، فاحنا مش عايزين نزودها. العيدان دي هتزود الماده اللزجه دي قوي، وانت بتاكليها كده هتضايقك. فانا بحوش الورق بس، الورق بتاع ايه الملوخيه. تمام كده. فانا هقعد اقرطف الملوخيه بتاعتي كده واخلصها، بس مش عايزه اطول عليكم الفيديو. انا هسيبكم كده، هقعد قدام ايه إن كان كده ايه، هقعد قدام الشاشه بتاعتي كده واقعد اقرطف الملوخيات، لان مش هقدر اقف الوقفه دي كلها، وارجع لكم بعد ما نقرطفها. انا رجعت لكم بعد ما قرطفت الملوخيه اهي زي الفل. طب طريقه غسلها لو ان انا عملتها معاكم قبل كده بس مش مشكله. المهم واحنا بنحط الميه كده عشان نغسلها، اللي ما حطليش اللايك تحط لي اللايك عشان فيديوهاتي توصل لكم بكل سهوله. انا نزلت كده بالميه، لازم الملوخيه بقى تعوميها في الميه. طب تتغسل ازاي يا هاله؟ بننشلها من الميه، ما ينفعش نصفيها بالطبق، لا، عشان بيبقى فيها رمله وطينه هتمسك تاني في الملوخيه. وجنبيكي مصفى يا ست تطلعي فيها الملوخيه. انا هكرر العمليه دي مره واثنين وثلاثه، لما تبقى ميه الملوخيه زي الفل هرجع لكم بالملوخيه مغسوله كده، وفي اخر فم بحط معلقه خل. وانا عملت قبل كده طريقه غسيل الملوخيه، كله موجود عندكم على القناه. بعد كده هسيب الملوخيه بتاعتي في المصفى كده حوالي ايه 10 دقايق تصفي الميه اللي فيها، وقلبيها كده بالراحه ايه لغايه ما تحس ان ايه صفت اغلبيه الميه. تعالوا بعد ما صفت الملوخيه، بعد ما عدى عليها 10 دقايق، تعالوا شوفوا هنعمل ايه. انا دلوقتي هعمل ايه بقى، هروح اجيب صينيه كده وهجيب قماشه نظيفه، شايفين الميه زي الفل اللي غسله فيها زي الفل، الميه اللي صفتها ايه الملوخيه. هروح اجيب صينيه كده واحط فيها، ان كان عندك ملايه قديمه مخليها للملوخيه، اي حاجه كده ايه، دايما بيبقى عندنا حاجه مخصصه ننشر عليها الملوخيه. انشر كده الملوخيه بتاعتي. وعلى فكره انا ما بحطش الملوخيه في الشمس، لا، الشمس بتغير لون الملوخيه. امال بتنشفيها على ايه، على المروحه. اي مروحه سقف كده او اي مروحه مكتب احط قدامها الملوخيه، وكل شويه اروح اقلب ايه الملوخيه بتاعتي لغايه ما احس ان هي نشفت في الميه زي ما هتشوفوا معايا كده. انا كده كل شويه بقلبها لغايه ما احس ان ما فيهاش ميه نهائي. انا كده لسه فيها حبه ميه، هسيبها تاني مع التقليب المستمر. المهم ايه، المروحه بتحافظ لك على لون الملوخيه، بيبقى لونها اخضر زي ما هي ما بتغيرش، الشمس بتغير لون الملوخيه. المهم انا سبتها لغايه ما نشفت نهائيا، شايفين ازاي ما فيهاش ميه خالص زي الفل كده.
طيب انا الملوخيه دي حوالي كيلو ملوخيه، بصراحه كتير عليا، انا هاخد نصه لان انا بحب اعمل الملوخيه على قد الاكل. انا هاخد نص الكميه اللي في الكيس دي الملوخيه اللي هناكلها، وهتشوفوا هنعمل ايه. هركن دلوقتي الكيس بتاعي وتعالوا شوفوا بقيه الملوخيه بعمل فيها ايه. بقيه الملوخيه زي ما هي في الفوطه بتاعتها كده بلفها، واجيب كده شنطه اي كيس عندي واحط فيها الملوخيه والفها واحطها بباب التلاجة. بتقعد عندي فريش لغايه 4 ايام، ممكن اجي بعد يومين تاني هعمل ملوخيه تبقى عندي ملوخيه. مش محتاجاها يا ست ارميها في كيس كده، اعملها زي فرست معاكم الملوخيه الورقيه رميتها في الفريزر وعندكم على القناه، لو انت مش لازماكي ايه هتاكلها بعد يومين. بعد كده انا حطيت الملوخيه فين؟ في الكيس اللي انتوا شايفينه ده، وابتديت اخرط كده بالمخرطه. بس معلش بدايه الفيديو كانت الكاميرا قافله وانا مش واخده بالي ان انا مش مشغله الفيديو. كده الورق كده في الكيس كده، وايه بشغل ايه المخرطه عادي خالص. ما تقلقيش الكيس لا هيتقطع ولا اي حاجه. دي طريقه خرط، اسهل طريقه لخرط الملوخيه. والكيس مفتوح كده، تبص على الملوخيه بتاعتك نعمت ولا لسه للدرجه اللي انت بتحبيها. شايفين ازاي سهله جدا؟ بتحط الورق بتاع الملوخيه في الكيس وتبتدي بالمخرطه كانك بتخرطي الملوخيه قدامك، بتخرطيها بس وهي جوه الكيس. وما تقفليش الكيس، الكيس مفتوح عادي بيطلع الهواء اللي فيه، وما تقلقيش الملوخيه مش هتطلع بره ولا حاجه. بالكيس كده نفتحه ننطق الملوخيه تدخل تاني جوه الكيس. شايفين ازاي اهو؟ انا هفضل اخرطها كده لما اوصل للدرجه اللي انا عايزاها. دي اسهل طريقه لخرط الملوخيه. طريقه الكيس دي فوق الممتازه يا جماعه، لا بتعمل لك زيطه في المكان، ولا المخرطه بتاعتك بتتوسخ، ولا بتجيبي السكينه وتقعدي تجمعي، ولا الكلام ده خالص. كله جوه الكيس زي ما انتوا شايفين اهو. شايفين ازاي اهو؟ وكل شويه انا بفتح اشوف الدرجه اللي انا عايزاها بتاعه خرط الملوخيه. انا دلوقتي وصلت للدرجه اللي انا عايزاها. تمام كده؟ خلاص تمام. تعالوا نشوف هنعملها ازاي. يبقى دي اسهل طريقه لخرط الملوخيه، واديكم شايفين انا اسفه المخرطه زي الفل. بعد ما خرطتها كده جوه الكيس هجيب شويه شوربه قليلين باردين كده، وانزل بالملوخيه بتاعتي. كل اللي جوه الكيس انزلي بيه فين؟ في الحله بتاعتك. بس حط في البدايه شويه شوربه قليلين عشان تقدري توصلي للقوام اللي انت عايزاه للملوخيه. ولو في حبه في الكيس كده بالمعلقه هتنزلي كل حاجه، زي اي ست مصريه شاطره كده بتستخسر تسيب حاجه. فانا نزلت اي حاجه في الكيس بالمعلقه. انا دلوقتي قوام الملوخيه تقيل، هجيب شويه شوربه تاني وازود. هفضل ازود شويه شويه لما اوصل للقوام اللي انا عايزاه. انا بحب قوام الملوخيه وسط، لا تقيله ولا خفيفه. شايفين ازاي بحط حبه بحبه؟ عشان الملوخيه لو خفت مننا ملهاش علاج، ملهاش علاج الا تخرطي شويه تاني وتزودي ملوخيتك. ومعلقه ايه؟ معلقه اي مرقه عندك، مرقيه يعني ده مقدار مرقيه تمام كده، وشويه فلفل اسود، لان انا الشوربه فيها كل حاجه مش محتاجه حاجه. تمام كده. تعال نعمل الطشه. عباره عن ايه الطشه؟ هنجهز كل حاجه. انا حطيت معلقه سمن بلدي او اي نوع سمنه عندك، وده التوم اللي انا مفرزاه معاكم على القناه، لون وريحه زي ما هو، بيقعد من الميعاد للميعاد وبيتكسر بكل سهوله. هاخد قطعه كده اللي هحمرها، وقطعه نيه في الملوخيه بتفرق جدا في الطعم. واخد كيس التوم كده زي ما هو في الكيس واشيله في الفريزر على طول. تمام كده. انا حطيت الملوخيه على النار تسخن كده، لازم تسخن كده كويس، وهد النار مش نار عاليه. الملوخيه ما بنسيبهاش تقلب، هي بتسخن بس. واخد الطاسه التانيه بقى على النار، هبتدي اعمل الطشه بتاعتها. التومه مع السمنه كده. هفضل كده لما القى التومه لونها صفر، ما تحطيش الكزبره الا لما التومه تصفر معاكي. انا هفضل كده ايه سايباها كده ايه، انا بقلب بس بهز بس ايه البتاع معايا الطاسه. بعد كده لقيت اللون التوم صفر، نزلت بمعلقه كزبره ناشفه. وهاخد الكلام ده كده قوي كده بسرعه قبل ما تحمر معانا، اطش بيها الحله على طول. تعالوا شوفوا الطشه، ايه رايكم بقى؟ احلى طشه واحلى ريحه. انا كده مهديه النار على الملوخيه تسخن معانا، بس ما تخلوش الملوخيه بتاعتكم تغلي. تمام كده. انا كده الملوخيه بتاعتي مظبوطه وزي الفل. فهقول لكم ايه، ما تنسوش تدعموني باللايك والاشتراك في القناه وتفعيل زر الجرس عشان قناتي تكبر بيكم وليكم. ايه رايكم في لون الملوخيه والقوام مظبوط والطعم؟ ما اقولكمش حكايه. بس انا كده الفيديو خلص معايا، انتوا ما تعرفوش مين مستنيني ورا الكاميرا، كانوا جعانين جدا وانا كنت عايزه اغرف الغدا، فمعلش بقى
مش هقدر اكمل معاكم اكتر من كده. احلى شويه ملوخيه وبالهنا والشفا مقدما.